يا اخي مش في بالي بيك خرجت انت ça y est. ما خرجنا خويا نهار السبت، وقفونا في المياه الاقليمية نتاع ايطاليا، هزتنا تلاين من غاديكا، فهمتني؟ وقفونا في تشنتروات غاديكا، ضربنا البصمه، وصلوها للبلاد لهنا خويا، فهمتني؟ خرجونا نحن توانسة الكل، خلونا باش تقابلوا ال juge غاديكا، باش تقابلوا ال juge باش تحكوا علاش جايين وعلاش كذا. ما قابلنا حتى واحد. قعدنا 4 ايام، هزونا من بارما يهزونا لباليرمو، من باليرمو غاديكا نقابلوا القنصل غاديكا يصح علينا باش نروح. ما فهمتش علاش هما يصحوا علينا نحن باش نروح، علاش؟ لا عندهم خدم لهنا، لا عندهم حتى شيء، يروحوا بينا نحن باش ياخذوا هما الفلوس على الراس، ياخذوا في 2000 اورو، زوز 2000 اورو ياخذوا على الراس التونسي. ونص توانسه. يعني 4 مليون ونص توانسه، فهمتني خويا؟ لا عندهم خدم، لا عندهم حتى شيء، لا عندهم كذا. هبطنا غاديك يسيسوا فينا تلاين هكا هكا بينا، بوليسيه لا يكلمونا لا يدوروا بينا. هبطنا في مطار النفيضة لهنا، تسمع كان في الكلام الزايد، وتسمع اجا بيك ويجا عليك ويجا كذا ويجا كذا، والواحد والقمع نتاعهم كالعاده، وهي هي الحكايه، ما فماش حتى problème. معناها بالنسبة لك انت الحرقة هي حل، وكي سهل لك ربي وخرجت، الجماعة هذوما حرموك من اخر حل في حياتك، لان هنا كنا نعانيو. بالضبط، الكلها تعاني، الكلها تسوفني. معايا عباد شفنا الموت وشفنا كذا، ومعايا عباد بالرسمي. معايا عباد، انا معايا 10 من تونس من هنا، à part اللي من غادي، اللي هذا مخلي ولده ومخلي بنته ومخلي مرته غاديكا ومروحين به. علاش ما تخليهوش يمشي؟ يسيبوه هو غاديكا، ما تصححش عليه انت باش يسيبوه هو باش يشوف عيلته ويلم شمل عيلته ويلم شمل كذا. هي بيت. معناها لا يخليك تعيش لهنا لا يخليك تعيش الغادي. لا يخليك، لا ما هو مش مخليك تعيش في حتى بلاصه، مش مخليك تعيش في حتى بلاصة خويا. وعلاش هما تو من غاديك يروحوا بينا؟ لا خلونا نخدموا لهنا، هكا روحت بينا لهنا وصححتوا علينا لهنا وروحت بينا تلين، ها ما فماش خدم. وين الخدم؟ ما فما حتى شيء. قعدنا نسوفروا لهنا، خسرنا فلوسنا اللي لميناهم، يعلم بيك واحد ربي كيفاش لمهم. خسرنا الفلوس وقعدنا بطاله في البلاد لهنا. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم الكل.